البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى من ربي نلقاكم هاد الفيديو بخير وعلى خير. هنايا البنات غنبداو بسم الله، توكلنا على الله. غنتشارك معكم واحد الطاجين ديال الحوت كيحمق البنات، عرفتي كيحمق، ما شهيتكمش. هنايا البنات قطعت خيزو دواور، قطعت البصله. شوفوا البنات البصله كتجي زوينة في الحوت، كتفرجيها الحوت كيجي رائع. وهنايا البنات درت شوية الزويده ديال ليتيور، وهنايا درت التوابل. وهنايا البنات هاد الحوت ما فيش الشوك، زوين غزال جا فن. وهاد البرده البنات باغي نيت شي حاجة نيت لي هو الحوت البنات. المهم انا نصر عليه الحامضه. المهم البنات الحوت راه كيبغي الحامض بزاف، والثومه هي اللي كتصرع الحامض والثومه. ودرت هنايا التوابل حتى هما غنديرهم. صافي البنات هنايا التوابل خلطتهم البنات في هاد سميتو. صافي كما كتشوفوا. ايوا صافي البنات، سمحوا لي ملي تعطلت عليكم، ملي درت معكم داك الفيديو. شوفوا البنات راه انا ما مفقوسه ما والو، الحمد لله. راجلي لا يخطي عليا، غير درت هكاك لشي عديان بيت زعما باش يفرحوا شوية. الصراحة راه داكشي اللي قلت في داك الفيديو راه ما كاين، غير درت لهم هكاك وكلشي كيجري الفيديو. شي عديان كلشي كيجريو الفيديو، يشوفوا صحاب ليهم واش بصح داك الصداع وداك الشيء اللي قلت في الفيديو. راه داك الشيء البنات راه ماشي بصح. راجلي لا يخطي عليا، هو الله يعمرها دار. انا 25 عام وانا معاه الحمد لله، 27 عام البنات، 27 عام ديال الزواج، وما عمري شفت فيه العيب، وما عمر راجلي نقول عليا، وما عمري ما خاصني حتى خير. ديما البنات راجلي يتقدى، عرفتيه والله ما كيسولني واش كاينه الحاجة ولا ما كاينه، كيمشي يقلب راسو، يحل الثلاجة يشوف الحاجة ناقصه تيجيبها. الحمد لله عطاه ليا ربي تبارك وتعالى. وانا شوفوا البنات داكشي اللي قلتو على حساب العديان، قلت ندير ليهم بحال هكاك فرحوا وبلا ما تفرحوا المتمنرات، بلا ما تفرحوا، راه داكشي غير كذوب، داكشي راه ماشي بصح. غير جربت دوك العديان، ماشي الحبابات ديالي اللي كيتبعوني وانا عزيزه عليهم، حتى هما عزازين عليا، وبحال الا معاشرة معاهم في الدار. كنهضر على شي ناس اخرين بلا ما نسميهم. صافي هنايا البنات حكيت مطيشه ودرت كلشي. صافي البنات كما كتشوفوا كما قلت لكم، المهم نختصر لكم الهضرة. راجلي الله يعمرها دار، ما عمري شفت فيه العيب، ما عمري حصلت عليه شي حاجة، الحمد لله والشكر لله، وما خصني حتى خير. شتي البنات والله ما كيبغيني نحني وما كيبغيني كاع نخدم، ولكن انا كنبغي نلهي راسي، انا كنبغي نعمر وقتي. حتى هاد الفيديوهات اللي كندير راه البنات كنبغي غير نعمر الوقت ديالي باش ما نحسش بالفراغ وبحال هكاك، حيت اللي كيجلس كيبقى غا جالس ما كيدير حتى حاجة، كيجيه الاكتئاب ويجيه الاعصاب. انا الحمد لله عزيز عليا نعمر الوقت ديالي. ايوا كما قلت لكم هو راه مهلي فيا، وتندير انا غير اللي بغيت، الصراحة اللي بغيتها كيديرها، ماشي زعما انايا بغيت نمشي شي بلاصة غيحبسني ولا لا، لا بغيت انا نمشي ديك البلاصة ما كيبغيش يخسر ليا خاطري الصراحة، كيخليني نمشي يدير ليا خاطري الصراحة. ايوا صافي هنا البنات نصبت هاد الطاجين على من زيناتو، عرفتي جا سانك سانك البنات، جاية سلام لملام كما كتشوفوا. ايوا الله يخليه ليا ويخلي ليا وليدات ديالي، لا يهديهم ليا الحمد لله والشكر لله، الله يهدي ليا الوليدات الحمد لله والشكر لله، ويخلي ليا راجلي حتى هو يا ربي تبارك وتعالى. ويجيب شي رزيق زوين يا ربي تبارك وتعالى، ويسهل عليكم البنات المتتبعات ديالي الغزالات ديالي. هنايا الطاجين درت شرملت الحوت، وداك الماء اللي داك التوابل اللي كانوا في الزلافه شللتها شوية د الماء وخويت نيت على سميتو باش بللت الطاجين. هنايا البنات درت غير فلفله وحده وجا رائع. انا والله البنات الا كتجي الماكلة ديالي بنينه، واخا زعما ما كنزوقش بزاف، ولكن كتجي المهم البنه، تكون البنه كما كتشوفوا تكون البنه. عرفتي راه هذا الطاجين حق الله البنات الا جا فن. ايوا صافي كما قلت لكم البنات، انا راجلي راه مهلي فيا الحمد لله، راه ما كاين ما والو، غير هذاك الفيديو وعزازن. المهم كاين اللي كيعجبو دوك المشاكل، ما شي حاجة اللي زوينة راه الناس شحال من واحد ما كيتبعها. ايوا كما قلت لكم، وبلا ما تفرحوا ليا العديان راه ما كاين والو، داكشي غير تمثيل. راجلي كما قلت لكم مهلي فيا، وتيشوف الحاجة الا نقصت في الدار يمشي يجيبها. واش انا مازال كنقول ليها البنات بلا ما تجيب الحاجة، وما كاين ما والو الحمد لله. متفاهمين انا وراجلي 27 عام ديال العشرة، وما عمري شفت فيه العيب، وما عمر سبني، وما عمر انا تانيا دا مني شي كلمة العيب، الحمد لله متفاهمين. ايوا صافي هنايا البنات درت الطويجين على حقو وطريقو، وغادي نمشي نعجن شي المطلوع حتى هو، حيت دابا البرده البنات بغات الوقت طواجن، كاين غير تبارك الله الطاجين في العشاء، والطاجين الطاجين في الغداء، والطاجين في العشاء البنات. ايه وفي الصيف والله الا كنشربوا غير شي عصير وصافي وتنعسي. دابا البرد ما كاين غير طواجن يا لالا، طاجين تبع طاجين تبارك الله. وايه ايوا صافي كما قلت لكم انا مولفاكم البنات، مولفاكم. وعرفتي شحال محده ديك الساعات ملي درت داك الفيديو، وشحال محده دخلات عندي المهم شحال محده كيقولوا لي ملي درت لهم داك التمثيل، قالوا لي ما بايناش فيك داكشي اللي كتقولي، ما بايناش فيك راجلك كينكر عليك، ما بايناش فيك راجلك راه ما مهليش فيك. الحمد لله راه دوك اللي عرفوني راه عارفين سميتو. ايوا صافي هنايا البنات درت عليه هو كيطيب، جيت غادي نقرص الخبز، حيت البنات انا ديال الحانوت ما كيعجبنيش الصراحة، انا ما كيختينيش الخبز ديما. دابا تندير البطبوط كتير كنقص منه، تنديرو في الزيف، تنديرو في الميكا، تنحطو في الفريغو، حيت الحانوت بلا ما تعولي عليها، الحانوت كاين نهار اللي ما كتفكر كاع الخبز كتنسيه الا ما عجنتيش، الا ما عجنتيش. وكاين فاعل البنات كتجبديه وتسخنيه في البانيني كيولي بحال الحرير، بحال الا بحال طاب، كيجي زوين الصراحة. ولا بحال هكا تشهيتي بطبوطات تروحيها بالزيت والعسل تجبديها، يعني حيت الصباح الا عجنتي كيدي الوقت الصباح، وعليه متى غتوجدي الفطور، يعني نص نهار غيديه لك الفطور، يعني لو ما تعجني. حيت دابا البرد قليل اللي كندير تاع الفران، الخبز تاع الفران كندير الخبز تاع الفران كنخلي فيه غير جوج، حتى هو كنحطو في الفريغو الصراحة كينفعني حتى هو. كاين نهار اللي كنمشي نحنيه كنجي مع ديك 10 الليل ولا 9:30، الحوانت ما تيبقاش فيهم الخبز، ما كتعرفي الوقت اش كتجيب. ضروري الخبز ما يخداكمش في الفريغو البنات. نخلي لكم هذه فكرة، هذه تكون عندكم فكرة نخليها لكم، حيت انا دابا كنحطو في الفريغو ما عمري زعما ما عمري حصلت في الخبز. ديما ملي كنحتاج الخبز كنحل الفريغو ديالي تنجبد جوجات ثلاثة اللي احتاجيت ضروري. الا ما كانش عندي بحال الا خاصني شي حاجة، بحال الا ما عندي والو. صافي وديروا لي واحد ال like البنات.